صناعة الزجاج، مستحضرات التجميل، أضواء السيارات وشاشات الهواتف، وحتى معجون الأسنان لا يمكن أن تنتج دون رمال. نعم، رمال، ولكن ليس أي رمال. فإليك المعلومة التالية: الإمارات والسعودية أصحاب الصحاري الكبرى يستوردون الرمال لعدة أسباب، وفي الواقع الرمال ثاني أكبر تجارة في العالم. بعد ماذا؟ بعد المياه بالطبع. حجم الحبة الواحدة منه بين 0.063 ومليمترين فقط، ومع ذلك هو من أكبر السلع المطلوبة في العالم. وإلى هذا يمكن أن تكون قد وصلت الفكرة، فنحن سنتحدث عن تجارة الرمال. تعد الرمال قوام المدن الحديثة، إذ أن الخرسانة التي نستخدمها في بناء مراكز التسوق والمكاتب والعمارات، وكذلك الإسفلت الذي نستخدمه في تعبيد الطرق، هما عبارة عن رمال وحصى. ويصنع الزجاج في كل نافذة وشاشة هاتف ذكي من رمال منصهرة، وحتى الشرائح الإلكترونية وكل قطعة في المعدات الإلكترونية في منزلك مصنوعة من الرمال. وبالنظر إلى الصحاري الشاسعة التي تغطي كوكب الأرض، قد يظن البعض أن الرمال من أكثر الموارد وفرة على ظهر الكوكب، لكن في الحقيقة يواجه العالم نقصا في الرمال. فكيف ينقص عنصر لا تخلو منه بلد واحد على وجه الأرض؟ يستهلك البشر كميات هائلة من الرمال، والمياه تفوق ما يستهلك من سائر الموارد الطبيعية الأخرى، إذ يستخدم البشر 50 مليار طن من الرمال والحصى سنويا. وتكمن المشكلة في أن معظم الرمال تستخدم في تصنيع الخرسانة، ولا تصلح حبات الرمال المستخرجة من الصحراء لهذا الغرض، لأن الرمال الناتجة عن تفتت الصخور بفعل الرياح تكون أكثر نعومة واستدارة من تلك الناتجة عن التفتت بفعل المياه، ولذا لا تصلح لتشكيل الخرسانة المتماسكة. أما الرمال التي نحتاجها فتوجد في قاع الأنهار وعلى ضفافها، وفي السهول الفيضية، وفي البحيرات والشواطئ. وقد اشتد الطلب على هذه الرمال إلى درجة أن بعض الشواطئ وقيعان الأنهار جردت من الرمال، وأتلفت مزارع وغابات للوصول إلى رمال ثمينة. وانخرطت في هذه التجارة عصابات إجرامية مهدت لظهور سوق سوداء للرمال توازي أسواق العملات والنفط وغيرها، وذلك في ظل ارتفاع الطلب المتزايد على الرمال. ولكن كيف تتم عملية الاستخراج، وأين تباع الرمال؟ يتم استخراج الرمال من مجموعة متنوعة من المواقع مثل الشواطئ والكثبان الرملية، والتي تجرفت من قاع المحيط وقيعان النهر. يمكن أن تتراوح عملية الاستخراج من وجود جرافة أمامية فقط تقوم بنقل الرمال من ضفة النهر إلى استخدام جرافات عائمة لتخفيف رواسب الرمال الموجودة تحت الماء، ثم استخدام أنبوب الشفط لامتصاص الرمال. إذا تم استخراج الرمل عبر اللودر الأمامي، يتم إلقاؤه على حزام الناقل ليتم معالجته. إذا كانت منشأة المعالجة بعيدة، فيتم إلقاء الرمال في شاحنة لنقلها إلى هناك. أما إذا تم استخراج الرمال عن طريق الجرافة العائمة، فيتم ضخها من خلال خط أنابيب إلى محطة المعالجة. بعد استخراج الرمل يتم إرساله إلى معمل معالجة، والذي يكون عادة في المناطق المجاورة العامة، حيث يتم استخراج رمل الرمال. تسمى الخطوة الأولى في معالجة الرمل بالفرز، حيث يتم خلط الرمال بالماء في خلاط، ثم يتم تفريغه من خلال شاشة كبيرة لفصل المواد الغريبة مثل الصخور أو العصي، ثم يذهب جميعها إلى سيور ناقلة منفصلة. والخطوة الثانية هي الغسيل، حيث يتم غسل الرمال في غسالة سجل قبل أن يتم فحصه مرة أخرى. تمزق شفرات غسالة السجل أي مواد غريبة متبقية، ثم يتم ضخ مزيج في خزان تصنيف رمل أفقي يغرق كل الرمل الموجود إلى القاع،
وبمجرد أن تكون كل الرمال في قاع الخزان يتم ضخ المياه خارجها ويتم إزالة الرمل لوضعه في المخزن. ثم يتم شحن الرمال بالقوارب أو البوارج إذا كان يجب نقلها عبر المحيط أو المجاري المائية الأخرى. إذا تم نقل الرمال على الأرض فعادة ما يتم ذلك بواسطة الشاحنات. أما عن أهم الدول المستوردة للرمل فوفقا لمرصد التعقيد الاقتصادي OECD تعد سنغافورة أكبر مستورد للرمال في العالم، حيث تستورد 13% من رمال العالم. عدا عن سنغافورة فإن أكبر مستوردين للرمال هم كندا 11%، وبلجيكا ولوكسمبورغ 9%، وهولندا 6.2%، وألمانيا 4.4%، والمكسيك 4.4%. أما عن المصدرين فتحتل أمريكا رأس القائمة، حيث تصدر سنويا رمالا تصل قيمتها إلى ما يقارب 400 مليون دولار، وثانيا تأتي هولندا بما يقارب 200 مليون دولار، وثالثا ألمانيا ب125 مليون دولار. كما تتواجد في قائمة الدول المصدرة كل من السعودية والإمارات، ومع ذلك تستورد الدولتين الرمال من دول أخرى وتحديدا أستراليا واسكتلندا، وذلك لكون رمالهم أكثر نقاء ويمكن الاعتماد عليها بشكل أكبر في البناء. كما أن الرمال المستوردة تستخدم بشكل رئيسي في أعمال البناء، وعلى مدى سنوات تزايد الطلب بشكل لافت على الرمال لأغراض البناء وتشييد الجسر واستخدامها لأغراض جيوسياسية في مناطق متنازع عليها، ما أدى إلى تصاعد التوترات السياسية والعسكرية وتهديد البيئة والإضرار بالسكان المحليين وبخاصة في آسيا وإفريقيا، الأمر الذي ينذر بالخطر. فعلى سبيل المثال اشتكى المسؤولون في تايوان بشكل مستمر من أن الصين تجرف الرمال من جزيرة تديرها تايوان ومن قاع المحيط في المنطقة العازلة بين الجانبين للاستفادة بها في مشاريع البناء الصينية، إذ تعتبر تايوان وبعض المراقبين الغربيين أن تجريف رمال الجزر نوع من الأسلحة التي تستخدمها بكين ضمن حملة ما يسمى حرب المنطقة الرمادية، التي تنطوي على استخدام تكتيكات غير تقليدية لإرهاق العدو من دون اللجوء فعليا إلى القتال المفتوح. تستمر تجارة الرمال بالازدهار أكثر وأكثر، وتسعى يوما بعد يوم دول عدة ومنظمات دولية كبرى لضبط تلك التجارة بالكامل بسبب ارتفاع عمليات التهريب والسرقة. فهل يمكن أن يتم ذلك؟ خصوصا أننا نتعامل مع مادة سهلة ووفيرة، وبدونها لن تعتلي المباني ولن يصنع الكثير من الموارد.